بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهلا بيكم. يعني في حلم كبير جدا بيراود ناس اللي عندهم فقدان في البصر، وهو عودة الرؤية لهم ولو بشكل جزئي. مجموعة من العلماء بيشتغلوا على الموضوع ده، ان هم يرجعوا الابصار للناس المكفوفين اللي فقد تماما القدرة على الابصار. وتمكنوا فعلا من إعادة الإبصار لامرأة فقدت البصر بعد 16 عاما من العمى الكامل. الست ديت فقدت البصر، جالها التهاب في العصب البصري، التهاب سريع جدا أدى إلى قطع الاتصال بين عينيها وبين مركز الإبصار في المخ، وفقدت البصر في خلال أيام معدودة. دي كانت مدرسة علوم وعايشة حياتها كويس جدا، ثم فقدت الإبصار بسرعة جدا وقعدت لمدة 16 سنة لا ترى تماما. الست دي تبرعت إنها تكون الحالة الأولى اللي يجربوا عليها الشغل بتاعها. مجموعة من الباحثين من 3 دول و3 جامعات ومعاهد عالمية كبرى جدا. الأساسي أو الباحث الأساسي أو الباحث الكبير فيهم هو إريك فرنانديز، ده من جامعة ميغويل هرنانديز في أسبانيا، في مقاطعة إلش في أسبانيا. وده الباحث الرئيسي أو يعني العقل الكبير المدبر للموضوع ده. اشترك مع الجماعة في معهد علوم الأعصاب في هولندا، ومع جماعة أمريكان في مركز جون اي موران في يوتا، في ولاية يوتا في أمريكا. الجماعة دول كلهم يعني بقالهم سنين بيصمموا شريحة صغيرة جدا. الشريحة دي يعني عرضها لا يتجاوز أقل من نص سنتيمتر، ولكن فيها حساسات كبيرة جدا جدا. جم طبعا بعد ما جربوا الكلام ده على الحيوانات والقرود اللي هم برضو عندهم فقدان البصر ونجحت معاهم العملية ديت، أرادوا إن هم يجدوا متبرع للزرع الشريحة ديت جوه دماغه، بحيث إن هم يقدروا بعد كده يخلوه يعرف يشوف. فالست دي تبرعت وكان عندها 58 سنة، إن هي تكون الحالة الأولى اللي يجربوا عليها الموضوع ده. فزرعوا الشريحة في دماغها، جابوا دكتور أعصاب متخصص زرع الشريحة في دماغها فوق مركز الإبصار مباشرة. وبدأوا بعد كده عملوا نظارة معينة. النظارة دي فيها كاميرا، الكاميرا دي تقدر إنها توصل الرؤية اللي تشوفها للشريحة دي، والشريحة دي بدورها تنبه العصب البصري، تحدث نقاط بيسموها فوسفينز، تنبه العصب البصري بحيث ان يبدا تنبه مركز الابصار بحيث ان يبدا يكون شكل من اشكال الرؤيه اللي تقدر بيها الست تشوف الاشياء، وتشوف الطريق اللي قدامها، وتشوف العربيات، وتشوف الاجسام، وتشوف الكلام ده. وبداوا بقى يسجلوا عليها، يعني شوفها هي هتقدر تشوف ايه بالشريحة دي، وهل الشريحة دي لها أعراض جانبية ولها آثار سلبية ولها مشاكل ولا لا. قعدوا أكتر من 6 أشهر معرضينها لدراسات، والست طبعا هي مدرسة علوم وعندها خلفية علمية، اشتركت معاهم في البحث اللي اتنشر في مجلة كبيرة جدا، وشاركت معاهم باستفاضة وأدت إلى تبصرات كتيرة جدا. الشريحة الصغيرة دي خلتها تعرف تشوف بنسبة معقولة، مش بنسبة كاملة، لأن البحث ده في بدايته، ودي بداية طريق، والموضوع يعني بداية لحاجة جديدة جدا، إن يبدأ الإنسان اللي هم فقدوا الأمل تماما في الإبصار، مفيش خلاص لا عصب بصري ولا يقدر يشوف تاني ولا الكلام ده، إن نقدر نحط شريحة جوه دماغهم، ونقدر بعد كده بنظارة معينة هنشوفها في الفيديو إن إحنا نوصل لهم الرؤية إلى مركز الإبصار. هي هنا بتحدد الفرق بين المنطقة السوداء والمنطقة البيضاء. هي قادرة هنا تعرف الفرق بين الحتة البيضاء والحتة السوداء. اللي قدرت تشوفه بقى الاخ إريك فرنانديز بيقول ايه؟ انها قدرت تشوف بعض الحروف، مش كل الحروف. قدرت تشوف الطريق بتاعها،
قدرت انها تشوف لو في جسم كبير قدامها، لو في عربية قدامها، وكل ده بالابيض والاسود في البداية دي بس. وطبعا ده يعني حلم كبير جدا، لان كان بيراود كل الباحثين في مجال عودة الابصار، ونتائج هايلة مبدئية. احنا مش بنقول النهاردة ان الشريحة دي خلاص جاهزة لانها تتزرع في دماغ المرضى وتبدأ يحطوا لهم النضارة دي. دي بداية بحث، وهيبدأ بعد كده تطوير الشريحة دي بحيث انها تبقى قدرتها اعلى، وتطوير البرنامج بتاع النضارة ده بحيث يقدر يوصل لاشارات اكتر. لكن دي بداية نجاح لطريق اعادة البصر عندما يفقد الامل تماما في العلاج او في العمليات. والنتائج بتمثل قفزة الى الامام، وهم بيأملوا بقى ان هم يطوروا الموضوع ده ويعني يبدأ استعماله على المرضى يعني بنطاق واسع. بيقول يعني إريك فرنانديز بيقول بالرغم من ان النتائج دي نتائج اولية، الا انها مشجعة للغاية للحصول على او لإعادة الابصار للمكفوفين. طبعا العمل ده بيعتبروه فارقة في تطوير تقنيات جديدة لعلاج العمى. هم طبعا في الوقت الحالي لا يأملوا إعادة الرؤية التامة، ويعني الإبصار اللي هو يبقى طبيعي تماما، ولكن هو شكل من أشكال الرؤية هيمكن المريض في الاعتماد على نفسه، ويعني إن هو يقدر يتحرك بصورة شبه طبيعية. واحد كمان من مساعدي إريك فرنانديز بيقول من الجماعة بقى اللي هم عملوا الشريحة دي اتعملت في مركز يوتا في أمريكا، وراحت اسبانيا علشان يزرعوها في رأس الست اللي هي المتبرعة دي. وهنشوف في الفيديو ازاي هم عملوا عليها اختبارات. هنا هم صمموا لعبة مخصوصة مستوحاة من لعبة سيمسونز، بحيث انها يعني تشوف فين، يعني وتقدر تشوف فين المربع الاصفر ده وتدوس عليه بحيث تلعب الجيم. وطبعا هي هنا من غير نظارة، لان متوصلة مجس كبير جدا على راسها بحيث يوصل للأجهزة الحساسة دي، تقدر توصل للشاشة ويشوفوا مدى استجابتها لانها تبحث عن النقطة الصفراء. بيقول ايه بقى الاخ مساعد إيريك ده؟ بيقول ان احنا علشان نعيد الرؤية بشكل قوي جدا هنحتاج اكتر من شريحة في الوقت الحالي، وده اللي بيعملوا على تطويره، ان يعملوا شرايح اقوى بكتير جدا وسرعتها في نقل المعلومات لمركز الابصار اقوى. لكن الموضوع زي ما بنقول ان هو الموضوع بدأ، والنجاح المبدئي ده يعتبر بداية على الطريق لان هم يبدأوا ان هم في الاخر يوصلوا الى شريحة تزرع في رأس المريض الاعمى تماما، وتمكنه من الرؤية بصورة معقولة بحيث ان هو يعتمد على نفسه. طبعا ده بيمثل قفزة كبيرة الى الامام في مجال علاج الابصار وعلاج فقدان البصر يعني في المرحلة الحالية. ونأمل ان الموضوع ده يتطور بسرعة وما ياخدش وقت طويل، وتصبح هذه الاشياء وهذه العلاجات او الطرق دي يعني متاحة وآمنة للمرضى فاقدي الابصار. ودي اخبار جيدة، وده اللي عندنا النهاردة، وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.